السلام عليكم. واحد الكيكه عيد ميلاد حضرتها وحبيت نشاركها معكم ونشوفوا مع بعضنا الطريقه والمراحل كامله. كنتمنى تبقوا معايا حتى نهايه الفيديو وفرجه ممتعه. اول حاجه طبعا كتكون عندنا الجلوز محضره من قبل، وراه كاين عندي في القناه وغادي ننزل لكم رابط الفيديو ديالها في صندوق الوصف. الجلوز ناجحه. هنا كندهن شويه الكريمه باش كتلصق لي الجينواز على ديك الكريمه باش ما كتبقى ثابته. كنجيب السيروم حتى هو كذلك غنزل لكم في صندوق الوصف، كنت حضرته معكم ماشي مره ولا جوج. هذا السيرو هذا كيجي معلك، سيرو مزيون بالنكهه الفخومبواز. صافي كنسقي الكيك وغادي نجيب الكريمه اللي حضرت. عندي 250 غرام ديال جبن كريمي طربته وضفت له ملعقه كبيره ديال السكر كلاصي. من بعد طربت بوحدي تعاود واحد 200 غرام او 200 مليلتر ديال الكريمه السائله. صافي من بعد كنخلطو مع بعضياتهم وكنطربهم شويوش. صافي وهي الكريمه الجبن عندي واجده. وبالنسبه لهاد الكريمه هذه ممكن تنكهوها، يعني ممكن تعملوا شوكولا اولي، نكهوها بشوكولا اولي او لا كريمه اللوتوس ولا باي برالينه اللوز. كيبقى لكم الاختيار في النكهات اللي كتفضلوها. ملي كتضيفوا شي اضافه كتحيدوا غير ديك السكر كلاصي ما كتضيفوهش. صافي انا بهذا المريض كنحاول ما يمكن نزيد نبسط مزيان ديك الكريمه، ونحاول ما يمكن خصوصا ديك الزوايا د المول باش كتدخل لي الكريمه حتى في الزوايا. صافي انا عندي اللوز محمر هرمشته مزيان، ضفت له شوكولا بالحليب مذوبه، واحد ملعقه كبيره ديال الزيت. صافي خلطتهم مزيان مع بعضهم وضفت هنايا كطبقات الكروستيون على الكريمه. نحاول ما يمكن نوزعو مزيان ونتفادى غير الجوانب كما كتلاحظوا. صافي غادي نجيب الكريمه كذلك غادي نحاول ما يمكن نبدا بالجوانب دائما بهذه الطريقه. طريقه سهله. اذا لاحظتوا هذه الكريمه هذه راه تبارك الله راه باينه عاقده وشابره في راسها. هذه من بين انجح الكريمات خصوصا في هذه الحراره. راكم عارفين الكريمات هادو في الحراره كيكون واحد الصعوبه باش يبقاو يعني متماسكين، ولكن هاد الكريمه هذه كريمه الجبن راه كتجي واعره بزاف وشابره في راسها وما تخافوش منها يعني تسيح ولا. صافي كنكمل كنغطي ديك الطبقه المقرمشه كامله. صافي كنجيب الطبقه الثانيه ديال الجينواز. انا عندي هنايا الطبقه الثانيه عملت جينواز بالكاكاو، يعني حبيت نخلط ما بين الفاني والكاكاو. حبيتو تخليوها غير كاكاو او تخليوها كامله فاني، لكم الاختيار. صافي غادي نعمل الطبقه الثانيه ديال الجينواز وغادي نبسطها على الكريمه ومن بعد غادي نسقيها. ما تبالغوش في السقي ديال الكيك اصلا لان انا استعملت انا الجينواز شويه رقيقه. من بعد غادي نجيب الكريمه كذلك وغادي نوزعها بحال اللي عملت في الطبقه الاولى. صافي بالمريض غادي نحاول ما يمكن نبسط كذلك بنفس الطريقه الاولى، نوزعها مزيان حتى كنحصل على واحد السطح مستوي. من بعد كنجيب الطبقه المقرمشه كذلك. عملت هنايا الفويتين، ذوبت الشوكولا بالحليب وخلطته مع ديك الفويتين. من بعد غادي نحطو نزلو على ديك الكريمه نفس الطريقه اللي عملت بها اللوز في الاول. غادي نخوي على الكريمه وغادي نحاول ما يمكن نوزعو يعني نتجنب غير الجوانب ديال الكيك.
ممكن تجمعوا ما بين الفويتين واللوز في طبقه واحده، ممكن تعملوهم بهذه الطريقه هذه اللي عملت، كل واحد شنو كيفضل. صافي نفس الشيء غادي نغطيها كامله بالكريمه. من بعد غنجيب طبقه الاخريه ديال الجينواز، غادي نبسط مزيان، غادي نحاول ما يمكن نضغط عليها باش كتشبر في الكريمه مزيان، وما تجيلي شي يعني عوجه من شي جهه، ولا خصها تجي مستويه. صافي من بعد غادي ندخلها، غطيتها كنت غطيتها بالسلوفان، دخلت شويه الموجه ملي بغيت تشبر في راسها مزيان. من بعد غنحاول ما يمكن نحيد هاد المول غير بشويه، صافي كيتحيد بكل سهوله. طربت الكريمه وغطيت بها الكيكه، كان هذا هو الشكل النهائي كيكه عيد الميلاد. كنتمنى الفيديو ينال استحسانكم، وشكرا على المتابعه، والى فيديو قادم بحول الله.